السلام عليكم يا ناس طيبين، من ناس حلوين، ما اعرف شنو اليوم، شنو عندنا؟ ما ويا ناس، يعني اليوم عندي date افطار ويا حبيبتي، يعني بس اقول لكم الصراحه، يعني انا ما اريد اراويها، يعني انا كنت خجلان وما اعرف شنو، كنت ما اريد اراويها. شنو خجلان؟ انا ما كنت خجلان، عشان هي كلش حلو، ناس دائما يغارون منها، وهي من معروف تعبان، يعني اكيد راح تعرفوه، يعني ما شاء الله ما شاء الله، واحد واحد العالم. بس قلت هسه يعني ال subscribers مالتي يغارون مني، ما يصير ما يصير ما يصير يا. ولهذا السبب راح اسوي لكم date افطار ويا حبيبتي. طبعا رمضان مبارك لكل واحد عنده رمضان اليوم، يعني ان شاء الله رمضان راح يكون خير لكلنا، ان شاء الله احسن رمضان. انا كلش فرحان هو رمضان لان شوي مشتاق لرمضان. بس انا اعرف شنو تريدون تشوفون، تريد تشوفون حبيبتي، بس صعب صعب، يعني اخاف الرير يجي، يعني لا تغارون، يعني لو سمحت لو سمحت لو حبايبي لا تغارون. يعني يلا تعالي تعالي تعالي، احلى معروف تعالي، هي كلش معروفة وما تخجلين. اذا تخجل لا، يلا يلا. يعني هي قالت لي ما راح، يعني شوي تخجل تحشي يمكن، بس يعني لا، تعالي تعالي، مو صعبة، يلا. What? Bro, لا ترى طبعا ملكة جمال ما شاء الله، باو العيون ما شاء الله، بس باو العيون، باو الجسم الجسم الجسم، نارية نارية. ايه، يوم شنو راح تسوي لك؟ راح تسوي لك اكل، اكل ماكو منه ماكو منه، راح اسوي لك شاب فرحانة. لا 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 لا، ماكو واحد ماكو واحد يعني اور بالهاي الفيديو، ماكو اي هسه راح تخابر الشرطة اللي خليه يشرد خليه يشرد، يلا خليه يشرد. طبعا رجعتها للحياة، شوي زعلت مني، بس هسه يعني هسه قالت لي يلا يلا، بس هاي المرة تقبل، هسه هاي المرة الثانية ما راح تقبل، بس عادي رجعتها للحياة. راح اسوي لها احلى افطار، راح اسوي لها احلى افطار. يلا تعالوا وياي، شنو اسوي اليوم؟ بس جيت هسه يعني شنو اطبخ؟ ما اعرف شنو اطبخ يا ناس، يعني شوي شوي صعبة. شنو راح نطبخ؟ شنو راح نطبخ؟ شنو راح ناكل؟ شنو عندنا؟ شنو اسوي بيها؟ اشوف ايش عندي بالبيت. قهوة هاي من العراق، يعني هاي القهوة عراقية، عراقي عراقي، القهوة عراقي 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 mate عراقي. انا اسف، alright. بس يعني شنو يعني؟ okay، عندي فد فكرة اطبخ مكرون، بس هو ياخذ وقت، عندي دائما عندي وقت. يلا خلينا نطبخ مكرونة احسن لي، على الاقل اعرف شلون اسويها. Approximately 10 hours later. Okay. الباستا بيها، بس يعني حتى بس شلون يعني هرب. okay، بس حتى المي بيها ونحط شوية ملح، يلا حتى المي نحط شوية ملح بيه، بس عشان اب سواد ويل حالك سويها مرة. لا عادي عادي، بس اهلي ما راح يقبلوها لي يشوفوها. اوف اوف، خليني اسوي روحي ما سويتها. اوف، لا ويلي، ما استخدمت هالقي، لا اسف اسف اسف، يلا اسف اسف اسف، استخدمت هالقي، اسف اسف. يلا نحطها، يلا نطبخها نطبخ. طبعا اليوم راح نطبخ مكرونة. Okay اسف، okay راح اطبخ المكرونة، ما حد يريد يشوف شلون راح تطبخ المكرونة، وراح نسوي المكبنج، راح نسوي date night ويا حبيبتي. شنو رد فعلك شو انك فد واحد مثلي؟ يعني ليش متعشين؟ خجلانة يمكن يعني. اريد اسويها Q&A وياها، داش مثل الامريكان، I'm American dude، I'm American. okay، يعني شنو رد فعلك وانت فد واحد مثلي، فد واحد حنون، فد واحد يحبك؟ يعني شنو رد فعلك وانت فد واحد مثلي؟ لا، ما صار اي شيء، بس ليش يعني ليش تكتبين بالمكان؟ يعني اصلا اني ما افات هالفعل. احبك كتير كتير. okay، يلا، اسف، تعبان يعني. بعد ناس، اريد اقول لكم في شغله واحد ونخلص، بس هاي الشغلة مهمه، يعني باو لا تروحوا. اريد اقول لكم اتمنى تسالون تدرسون ورمضان، ادعي، سبح يعني، وحاول تكون قريب اكثر يم الله، لان بالنهاية اليوم احنا كلنا رايحين ترى، يعني ماكو شي بينا غير رايحين احنا، يعني راح يعني حاولوا تصيرون قريبين يم الله، لان بس الله عندنا بالهاي الحياة، ما كل واحد راح يروح اول وتالي يعني، وبعدين احنا راح نروح يعني نجي بيوم القيامة. يعني حاولوا تكونون انسان زين، سلوا، ادعوا، ايه، وان شاء الله الله يعطيكم كل شيء تريدوه. احبكم كثير، وتقولوا subscribe و like لو سمحت. يلا، مع السلامة.